اقسم بالله عن جد. شوف يا زلمة اقسم بالله. ايش فيك؟ ايش فيك تشوف؟ ما تشوف انت؟ روق روق. اعمى؟ يمني؟ سوداني؟ احلى زلمة اقسم بالله. جيت وقتها صار لي ساعتين عم دور على واحد يمشي اعمل معه فيديو، هلكت سويت فيديو قبل شوي مع واحد مصري. يلا انت تعال معي بقول لك بعدين شو بصير. شو رايك تسوي معي فيديو؟ تمام ما في مشكلة. ساي ما في مشكلة. هلا هيك اخيرا وشي الفيديو اكثر من 500 فرع ما بيسوى، نحن شوي عرب ابو الشيك على بعض يعني 250 شغالة يعني. تمام تمام والله انك ظريف ابو الشيك. تعال تعال يا ريت كل يوم بلاقي واحد مثلك. اهلا معلم، تفضل تفضل تفضل. اهلا بالربع ابو الشيك. ما بعرف شو بتقولوا باليمني، عشان انت جاي نعمل هذا الفيديو عشان تعرف على كم كلمة زيادة باليمني بالالمانيا. لكن المشكلة حزير شو كنت عم دور لساوي فيديو، صار لي 3 ايام متاخر بالفيديوهات، انه كنت لاقي فيديو ساوي، اخر شيء واحد من الفيديوهات او الاشخاص على اليوتيوب قالوا لي ساوي واحد مع واحد يمني. قلت لحالي مين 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 يا اخي، مين مين بساوي معه فيديو؟ ما لقيت غير شماعة، طلعت فيك مثل القمر في ليلة سوداء ابو الشيك. فابو الشيك حاليا حزير شو حيصير؟ هون نحن مع الجماعة صحيح ما سلمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم جماعة MGB؟ رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. فيديو جديد مثل ما سمعتوا عبارة عن اللهجة اليمنية ضد اللهجة السورية. بتعرفوا انه هلا الفيديو الماضي تبع اللهجة المصرية ضد السورية جابوا شوية مشاهدات مناح يعني، والشاب ظريف ليكوا ورا الكاميرا بيعجبكم ها. فحنعمل هالمرة اليمني ضد السوري ونشوف شو الوضع. هلا انا مجهز له كم كلمة سورية دمشقية قح، هو مجهز لي كم كلمة يمنية وعامل لي انه ممكن ما افهمهم اصلا. خلينا نشوف مين بيفوز. هي يعني تكون عبارة عن 5 كلمات ب5 كلمات، والفائز له جائزة او بياكل كف، نقرر بعدين. تفضل. ما شريك، بس في شغله انه انت شو اسمك؟ انه ما عرفناك عليك. احمد محمد شماق يمني. احمد محمد شماق، يعرفوك جماعة اليمن؟ من اليمن معروفين الحمد لله. الحمد لله. فشو اول اسمك؟ بسم الله. ما عاد بش. شو ها؟ ما عاد بش. مين؟ ما عاد بش، ما عاد بدي يعني؟ ما عاد بش، ما عاد بش. ما بدي خش، ما بدي فوت. طيب ما بدي روح، ما بدي اشي، شو؟ اعطيني تقريبا حتى بجملة. ما عاد بش. حتى بجملة. ما عاد بش اكل، ما عاد بش. ما عاد بوسة؟ ما عاد بش اكل، ما عاد بش بترول في السيارة مثلا. ما عاد في فضي؟ okay. حسيت عم يحكي سنسكريتي ابو جمال. جلموق. ركبها بجملة. يعني هذا الزلمة جلموق. يعني اهبل. لا، معك 4 محاولات، احنا 5 محاولات لكل كلمة، تفضل. جلموق؟ ايه. اهبل يعني عبيط. لا، قيمك عن هالمواضيع، غيره. شو بيكون هذا الزلمة جلموق؟ ما عاد بدي اقرب عليه. يعني كريه او معفن او شيء كذا. لا، مبينته بحياته معي. جلموق معناتها مصلحجي. اها. فهذا الزلمة مصلحجي ما عاد تقرب عليه، مثل بعض جماعة اللي بعرفهم يعني بتعرفوا حالكم من ورا الكاميرا. ايه ايه. شلون صرنا محمد علي؟ 1-0. 1-0؟ يلا شريكي. فيسا. شو ها؟ فيسا. حتى بجملة؟ فيسا. حتى بجملة. فيسا جبت لك الجواب، روح. شو؟ فيسا. يعني مثلا اقول لك فيسا اشتري فيسا. روح تعال ما في مشكلة. فيسا ابو الشريك، فيسا فيسا محمد علي فيسا. نروح. هو جاوبك عليها. انا قد جاوبت المشكلة، غلطت وجاوبتها. مشكلتك انه ما فزت ابو شريك. لا لا ما فزت عادي. شو اسمه، شو اسمه بالمصرية ابو شريك هي؟ انه لازم انه الواحد يكون يلعب ويدور يلف ويدور لحتى يمشي حاله. خليك صايع. خليني صايع. طيب كم؟ عاد باقي معك محاولتين. طيب فيسا. عيد الجملة. فيسا. فيسا روح يعني؟ فيسا فيسا. لا quickly. 4، قلت معك 4. فيسا يعني بسرعة. بسرعة. استنى، ما انا قلت له هو كان هيجاوبك فيها. 4. ما قلت لك quickly، ما عرفتش بالانجليزي كمان. انت منين بتعرفها؟ وانا فيسع عندنا قريب، في كلمة قريبة منها يعني. المهم هلا بالمصرية واليمنية اجتماعوا على السورية. بتعرف في كلمة اسمها زنروقة، هي دي قليل شوي اللي بيعرفوها، او بشكل عام السوريين اللي بيعرفوها. طيب انا ايش دخل؟ زنروقة. طيب جي ركبها في جملة. تعال نركب على الزنروقة. نركب السيارة او نطلع او هي وحدة. لا بقالك 4، على السريع على السريع. نطلع. لا لا، هي شيء، هي جماد. ها ما بعرف. ريحة او المهم تركب شو؟ هذه اللي تطلع فيها في حديقة الألعاب يعني. شلون وصلتها؟ شلون عرفتها؟ انا لا بعد ما كنت سوري ما كنت عرفتها. زرنوقة، للي ما بيعرف من سوريا، زرنوقة تساوي عبارة عن مرجوحة. هو قال لك 1-1. 1-1؟ اها. الله اكبر، والله العظيم معلم بينتنا حناكل قتله هلا من شوي اللي حوالينا. شينكا. شو عم حاسه وشي كله من اسرائيل ابو شينكا بسيطة يعني. حتى بجملة على السريع. شنكع الولد. ضرب الولد؟ لا. شنكع الولد، مرض الولد؟ لا. شنكع الولد، شنكع شنكع شنكع. شينكع. شينكع؟ لحمو؟ لا. شينكع. ثالث. ساعدونا الله يرضى على اختكم. شينكع شينكع، ما بعرف هذا شو. بيطيح. يعني بيطيح برضه ترجمها. بتعرف شو يعني؟ يطيح يعني يقع. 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 يقع بالمصري. طيب ما بيوقع، يعني عندكم بيوقع كمان؟ يقع. 2-1. هذا الفيديو 2-1. لا لا، هذا الفيديو جاي extra، مصري يمني سوري وضعكم. كربوش. لا ما تكون تعرف. كربوش يعني دب. شو دب؟ ولا؟ سمين، ايوه دب مثلا. يا عم شغلنا عيال يا عم خليه يفوز. انا تعرف انا بحب الاهلي. 3-1. راعي. راعي انه راعي، شو يعني؟ راعي كلمة عربية، شو راعي الزلمة؟ لا. حطها جملة. راعي لما يجي، راعي لما يجي محمد من العمل. ساعده محمد، يعني راعي شو؟ اظن كلمة عربية مو راعي. هي تجي لها معنيين في اليمن، راعي يعني يا اخي انت تجاوب انت وانت تجاوب انت. لا باقي واحدة ثانية، راعي لها معنى ثاني، هي معنيين. صفة يعني؟ راعي. راعي محمد بس يجي من الشغل؟ يعني ساعد محمد بس يرجع من الشغل؟ لا. طيب ساعد، طيب غيره. مو ساعد، مو راعي، انه يعني ريح محمد بس يرجع من الشغل. طيب هذا شو معنى؟ انتظر. راعي اصبر او انتظر. الطم يا اولاد، اقطع الهدوم. 4 نقاط، باقي لك واحدة يلا. 4-1. ها؟ طيب ماشي، خلينا نشوف نحن شو بدنا نلاقي له شي كلمة حتى لو مو شامية بدنا نلاقي له اياها سورية. معلاء. ما ملعقة. لا لا لا، معلاء اهلنا الحلبية على راسي. ركبت. انت زلمة معلاء. اهبل. معلاء. كمل كمل يلا معك 3. الزلمة عم يقول لك قديش. معلاء ايش معنى؟ كيف يعني ركبها بجملة مفيدة؟ انت طيب انا عم حاول اعمل مثلك. ايوه. مثلا انا نجدة معلاء. نجدة معلاء؟ عملاق. لا. او مرتاح. معك اخر وحدة. نقي بسرعة. مرتاح انا اقول يعني. لا زلمة بيتدخل بكل شيء معلاء. اي والله صح، زي نجدة مكتوب. والله لا تلاقي حط عليكم تحت. اوري له الفيديو. باقي لك واحد. طيب هات لشوف. القصعة. اعطينا غيره تقعد تشتغل فيني. لا لا يعني القصعة. الكاس مي. لا القصعة مو هي جمال؟ لكن ما هي كاس مي. لا شو اسمها، هي زبدية؟ لا هي زي البلاستيك كذا مقربة. القصعة شو بيتاكل فيها؟ ما هو يتاكل، هي تشتريها من البقالة كذا وفيها حاجة. قصعة مي. لا. قنية المي. لا. حتى بجملة. لم تزبط معنا. صندوق، شو اسمه هذا؟ مو صندوق، هذا بيحطوا فيه الزيتون وكذا والحكي. علبة؟ أنا مقرب. هيك جاوب عليه. شو اسمه؟ خلاص أنا جاوبت بالنيابة عنك يا محمد. طيب جاوب عليه. يلا. طيب 4-2 لسه. 4-2. طيب طيب ليك معلم، جبت لك وحدة قشري اللي أهلها اللي بيعرفوا شو معناتها، يعني هن بنحبهم نحن كثير، بنروح لعندهم دائما طول حياتنا، كل صيفية. اللي بتعرفوا حالكم حطوا بال comment تحت. المهم يا شحاري يا قشري. شحار ولا شحاطة؟ شحاري. شحاري، ايش ركبها بجملة؟ يا شحاري على اللي صار. يا شحاري؟ على اللي صار. يعني هيك يا شحاري مثلا. يعني اوف او لا. 4. مصيبة. لا. حسبي الله ونعم الوكيل. كمان لا. عيد الجملة بس. شحاري. عيدها الجملة يعني كاملة. هي يا شحاري مثلا، هيك هي يا شحاري، بتستخدم يا شحاري دائما، الناس تستخدمها ككلمة كاملة يا شحاري. طيب ركبها في جملة. بتصير معه شغلة الواحد عم بيقول يا شحاري مثلا. يا ستار. قول لا يا ستار يا الله. لا لا، هي مو شرط يا ستار، هي عبارة عن يعني تعجب. يا خسارة مثلا. يعني تعجب ابو شريك يعني. يا خسارة. يا خسارة. لا لا يا تعجب، يعني مثلا بصير شغله قدامك، مثلا نزل قدامك مثلا صاروخ ابو شريك وكذا، يا شحاري مثلا، يا ساتر. تعجب. يا ساتر. يا ساتر مثلا. oh my God. خلاص oh my God. خلاص سلام. في عليك شوي. صار 5؟ كده خلاص كده. انا اخر واحد. انا صاحب القناة. هو كده خسر، ها؟ حتى في المصري انت خسرت، ها؟ خلاص طب عشان ابقى. مسلف. شو؟ مسلف. طلع طلع عايزين غريبة. مسلم. ايه شو؟ مسلم ما بتلاقيها صدقني، انا جبتها من راسي. اخ مسلم. لا بما ما انه ما تنفع. بما انه شو اسمه؟ لا انا عم شوف بس شغله كانت وصلتني من امي، لازم اشوفها على السريع. ايوه شوفها في جوجل، يبحث في جوجل. ها عندك دليل؟ ابو شريك لازم شهادات. هاي شهادة تمام. طيب هلا ليك اخر شيء لازم تعمل شغله. خلص عم احاول اقرا شوي. ايه فالمش فاعل من يلا. دقيقة بس. نفس. يبحث في جوجل وما لقى. دقيقة ما عم دور بجوجل، انا كنت عم شوف اهلي شو باعتين لي بس. الفكرة اللي لازم تفهمها انه هلا هي القناة قناتي، فبيحق لي خيار ثاني اخير، مو هيك عمو؟ لا حبيبي قناتك في البيت. ضب على جنب. يبغى لك تعرف، يبغى لك كورس في اللغة اليمنية. اي والله وبالمصرية ابو شريك، حتى هذا رسلت معه، بس هذا غشاشة. لا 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 هذا غشاش. لا لا حتى الناس اللي كانوا هيك لا تفتحها هلا ليكو بسرعة، ما احسب لك بالدقائق بالله، 5 دقائق يلا. 5 دقائق كثير. طيب دقيقة. ليش ابو شريك؟ دقيقة، دقيقة واحدة بس اشمخ. ليك ليك اسمع اسمع. ليك في فكرة انت ما عم تفهمها، انه الفكرة انه الشيء اللي عم يصير حوالينا شيء كثير صعب ولازم نحن نحله، بما انه الاوضاع اللي عم تصير بالوطن العربي كثير شغلة كبيرة. دقيقة. ايه طيب هلا الشغلة لازم تفهمها انه انا بحبك كثير وشغلة ما بعرف شو عم يصير، ما طلعت من كلمة. خلص الوقت. خلص اجاب عليك البوابة الخلفية. مسرف البوابة الخلفية. يلا خلص اقرا مسرف البوابة الخلفية. استخدموها الكلمة؟ ايه استخدموها واستخدموها كثير. كم؟ خلاص انا ضيع اتسعت الكاميرا كانه الكرت منزوع ما انا شوف الكاميرا كانه اتسعت الكاميرا. دقيقة بس اطفي الكاميرا. إلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.